الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وإليه ترجعون. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي ارتعد من رعبه المشركون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم في سبيل الله يجاهدون. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اعلموا أن من آداب المعاشرة الإسلامية نصب الإمام لإجراء سياسة دينية والجهاد في سبيله تعالى لإعلاء كلمة الله وتنفيذ الأحكام الإسلامية. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات بغير إمام مات ميتة جاهلية. وقال عليه الصلاة والسلام: من مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. وقال عليه الصلاة والسلام: الجهاد واجب عليكم مع كل أمير برا كان أو فاجرا، والصلاة واجبة عليكم خلف كل مسلم برا كان أو فاجرا وإن عمل الكبائر. وقال عليه الصلاة والسلام: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من النفاق. قال تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما مزيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم.